السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة الكراهات. غرزة جميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نستخدم الغرزة النهاردة في أكتر من حاجة. نقدر نستخدمها في المفروشات، يعني تقدري تعملي منها بطانية للبيبي، مفرش للسرير قطعة واحدة، وممكن كمان نعمل منها ملابس. نقدر نعمل منها بلوفر أو بلوزة أو فستان للبيبي أو طاقية أو شال أو كوفية أو شنطة. يعني نقدر نستخدمها أكتر من استخدام، أو كل الاستخدامات اللي ممكن تفكري فيها. بستخدم فيها لونين أو أكثر، يعني ممكن تدخلي من لونين ل10 12 زي ما انت حابة. لكن مفضلش انك تشتغليها بلون واحد لان شكلها مش هيكون واضح وباين. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. عدد سلاسل البداية بتكون مضاعفات رقم 3، يعني بفضل اشتغل 3 3 3 3 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا حباه. حبيت افكركم بغرزتنا دي لان غرزة من اجمل واميز وابسط الغرز اللي ممكن نشتغل بيها في الكروشيه. الف الخيط حلقة على الهواء، بسيب مسافة والف حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان ابتدي اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بسم الله الرحمن الرحيم واخرج منها كده 1 2 3، وبفضل اكرر 1 2 3 1 2 3 وهكذا لغاية ما بوصل للعدد اللي احنا محتاجينه. اشتغل معاكم على 36 سلسلة، دول 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36. هسيب اول 3 سلاسل بعتبرهم عمود بلفه، والسلسله اللي بعدهم بعتبر هي اللي انا طلعت منها اساسا للعمود. هروح بقى للسلسله اللي بعدها وابتدي اشتغل كده معايا على الابره حلقه. غرزتنا بتكون كل اعتمادها على غرزه العمود بلفه. غرزة العمود بلفة بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين. هسيب 1 2 3 4 واروح لرقم 5 وابتدي في الحلقة الخلفية ادخل اسحب الخيط واخرج. في عندي 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم، كده بيبقى معايا 2 عمود بلفة. هكمل كمان عمود في الغرزة اللي بعدها يبقوا 3. بشتغل 3 عمود وبعد كده باخد بعد ال3 عمود 3 سلسلة، 1 2 3، بلف الخيط على الابرة عشان اروح اشتغل عمود بلفة. بسيب تحت ال3 سلاسل 1 2 3 فراغات واروح لرقم 4 وابتدي اشتغل عمود، وارجع في الغرزتين اللي بعديهم كمان عمود عمود بالشكل ده. 2 3 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع الف الخيط على الابرة. هسيب 1 2 3 فراغ تحت ال3 سلاسل واشتغل 3 عمود على 3 فراغات اللي بعدهم. 1 2 3، وبشتغل في الحلقة الخلفية من الغرز. بكرر دوت 3 سلسلة 3 عمود لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده سيبنا 3 فراغات واخدنا فوقيهم 3 سلاسل. هلف الخيط وبعد كده هروح هسيب 1 2 3 واروح لاخر 3 فراغات وابتدي اشتغل. وجبت لون تالت كمان عشان خاطر ندي ايه شكل اكتر لغرزتنا ونشوف بنشتغل باكتر من لون ازاي. كده عمود، هلف الخيط على الابره. انا معايا حلقه ولفيت بقى حلقتين، هدخل فراغي في الحلقه الخلفيه اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. طيب في العمود الاخير ببتدي اغير اللون، بيكون معايا على الابره حلقه، بلف الخيط بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب بقى اللون دوت وابتدي اجيب اللون الجديد. شايفين بدايه الابيض؟ هسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده. ابتدي اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. اللون اللبني هسيبه في المكان ده لاني هرجع له ايه لما ايه ابتدي اشتغل، يعني هروح للجهة التانية بلون وارجع بلون تاني. هرتفع 1 2 3 سلسلة وهلف شغل الناحية التانية. هبتدي بقى اشتغل فين يا بنات؟ شايفين ال3 اعمدة دول مش هشتغل فيهم،
هبتدي فوق الثلاث سلاسل اشتغل، بس مش هشتغل على الثلاث سلاسل نفسهم، امال هشتغل فين؟ هشتغل على الثلاث سلاسل اللي كنت سايباهم من تحت. هلف الخيط على الابره، هروح لاول سلسله عندي من تحت الثلاث سلاسل دول، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، يعني بشتغل فوق السلاسل دي عمود ساقط. تاني غرزه، وبيكونوا طبعا الثلاث سلاسل اللي احنا سايبينهم فوق داخلين معايا داخل الغرزه نفسها، بالتالي مش هتبان. تالت غرزه زي ما احنا شايفين، وبظبط شغلي كده. ارتفع 1 2 3 سلسله، هسيب التلاتة عمود، بلف الخيط على الابره، بسيب التلاتة عمود دول وبروح للثلاث سلاسل، بس مش بشتغل عليهم هم مباشره، بنزل السلاسل اللي تحتهم اللي كنا سايبينهم وابتدي اشتغل. عمود 2 3 زي ما احنا شايفين. هيبتدي كأنك بصي اما بتيجي تشتغلي بتبصي تلاقي بقى اللون اللبني داخل مع الابيض كأنهم الاتنين في سطر واحد، مع ان كل واحد فيهم في سطر مختلف ايه عن التاني. 1 2 3 سلسلة، وهلف الشغل على الخيط على الابرة، بسيب 3 عمود واروح للثلاث فراغات اللي تحت الثلاث سلاسل اللي فوق، ابتدي اشتغل 3 عمود، 1 2 3 وهكذا، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود 3 سلسلة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر هنا اشتغلت اخر عمودين، هروح بقى للعمود الاخير، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب انا محتاجة ان انا اغير اللون، بجيب اللون الجديد وابتدي الفه حلقة على الهواء، واقفل عقدة البداية واخرج بيه من الحلقتين دول. 1 2 3 سلسلة، هاخد معايا كل اطراف الخيوط، هسيب من تحت بقى 1 2، وفي تالت سلسلة موجودة عندي هنا للعمود الاول هعمل غرزة منزلقة. كل الخيوط دي طبعا بتبتدي نخفيها في نهاية السطر، في نهاية الشغل عفوا. هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، اسيب الابيض هنا طبعا لاني هبتدي اخده بقى ايه في السطر لما ارجع له تاني. هروح اشتغل فين؟ انا اشتغلت كده فوق اول عمود 3 سلاسل خلاص ريدي، هروح بقى لتاني فراغ من تحت هنا، يعني عند الثلاث سلاسل دول بسيبهم واروح لتاني فراغ من تحت وابتدي اشتغل عمود رقم 2، والعمود الثالث عمود رقم 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اصبح طبعا عندي هنا انا غيرت اللون صحيح في نهاية السطر، بس مفيش اي حاجة ايه باينة خالص. اخفيناها زي ما احنا شايفين. 1 2 3 سلسلة، الف الخيط على الابرة، بسيب التلاتة عمود دول واروح للتلاتة عمود اللي تحت اللي احنا كنا شغالينهم في السطر اللي فات كنا سايبينهم، بس بسيب بقى ايه التلات سلاسل اللي فوق، باجي هنا من تحت حرف الفي، شايفين حرف الفي كامل عندي على الابرة اهو، بدخل اسحب الخيط واخرج واشتغل العمود بلفة زي ما احنا شايفين. 1 2 3. بصوا بقى تداخل الالوان قد ايه، غرزة مميزة وجميلة وتحفة. وزي ما قلت لكم كل ما بتضيفي مجموعة الوان اكتر كل ما شكل الكراهات بقى كتير معاكي اكتر. هسيب التلاتة عمود واخد فيهم 3 سلسلة، 1 2 3 والف الخيط على الابرة، بسيب 3 عمود واروح للتلاتة عمود اللي تحت اللي هما تحت الثلاث سلاسل وابتدي اشتغل. بدخل من تحت التلاتة عمود فبيكونوا كمان عندي الثلاث سلاسل من فوقهم على الابرة، واسحب الخيط واخرج، بشد خيطي شويه لفوق عشان اوصل لطول الغرزه اللي انا واقفه عنده واشتغل العمود بشكل طبيعي. تاني عمود، تالت عمود، 3 سلسله، 3 عمود، 3 سلسله، 3 عمود لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. هكمل وارجع. في نهايه السطر بلف الخيط على الابره بعد ما اخدت 3 سلاسل، بسيب الثلاث اعمده وبروح بقى هنا عندي هنا اول عمود هنا اهو عمود، وتاني عمود، واخر عمود هو المكان اللي انا ايه مرتفع منه السلاسل هنا بدخل فيه، هو بلف الخيط وبدخل الف الخيط قصدي اسحب والف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب بقى اللون الكحلي ده هنا هنرجع له تاني بس مش السطر اللي جاي، السطر اللي هو هيكون بعد اللي جاي. الخيوط دي في نهاية الشغل خالص ايه بننضفها. بسحب بقى اللون اللي هو اللبني تاني
من الحلقتين اللي عندي على الابرة بالشكل ده. في المكان ده ارتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. ما بشتغلش في المكان فوق الثلاث اعمدة خالص. هروح بقى فين؟ هروح فوق الثلاث سلاسل وابتدي اشتغل. ده كده اول عمود، 1 2 3. شايفين يا بنات طريقة التداخل في الالوان بتكون شكلها ايه؟ ارجع 3 سلسلة، 1 2 3. نظبط طبعا بداية سطرك ونهاية السطر زي ما احنا شايفين. هسيب ال3 عمود واروح لل3 عمود اللي كانوا من تحت ال3 سلاسل اهم. ابتدي اشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة، 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. من اجمل الغرز اللي ممكن تشتغلي بيها كوفية حريمي او رجالي او بلوفر او طاقية. يعني ممكن اعمل طقم طاقية وكوفية اللي هي بتكون حوالين العنق، اللي هي بتكون دائرية، بتكون في منتهى الجمال. وهسيب بقى ال3 عمود واروح لل3 غرز اللي عندي هنا، ال3 عمود دول اهم، واشتغل 3 عمود بلفة عليهم. وبكرر دوت اكتر من سطر لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه. هشتغل بس كمان كام سطر بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض زي ما احنا شايفين، وارجع لكم نشوف اخر سطر بنقفله ازاي. لان زي ما احنا شايفين اخر سطر لما هاجي طبعا اشتغل بنفس الطريقة دي، المفروض ان في السطر الاخير عندي دوت اهو بيكون في فراغ هنا، المفروض ان احنا نسد الفراغ ده ونشوف هنشتغل فوقيه ايه. هكمل بقى بنفس الطريقة كام سطر وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني، اشتغلت حوالي 3 سطور غير اللي انا اشتغلتهم معاكم. زي ما احنا شايفين كل ما اشتغلنا من السطور كل ما زاد الشكل معانا وقد ايه جميل ومميز من الجهتين. يعني الشكل من هنا ومن هنا نفس ايه الشكل. طيب السطر الاخير بنبتدي نشتغله ازاي؟ انا هنا في اخر غرزة عندي هنا اخر عمود بلفة، ابتدي اغير اللون في اخر حلقتين. هرتفع ايه سلسلة واحدة بس، ارتفاع غرزة الحشو. فوق غرزة العمود بلفة بشتغل فوق ال3 دول غرز حشو. ازاي بشتغل الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم كده، 1 2 3. طيب فوق الاعمدة او فوق السلاسل هنا بشتغل بردك هي اعمدة زي ما انا، ما بغيرش ايه النظام بتاعي. عمود عمود عمود. ارجع فوق ال3 عمود بشتغل 3 حشو، 1 لان هنكون كده ماشيين على نفس ايه الخط زي ما احنا شايفين. فوق الاعمدة بشتغل ايه غرز حشو، فوق السلاسل والاعمدة اللي تحت بشتغل اعمدة زي ما انا، حشو حشو. ارجع تاني فوق ال3 سلاسل وال3 اعمدة اللي تحت، الف الخيط، بدخل فوق كل عمود من تحت اشتغل عمود بلفة ساقط، 1 2. هو عمود بلفة بس بنقول عليه ساقط او دروب ستيتش. ليه؟ عشان احنا بيكون طوله مش في نفس المكان اللي احنا فيه، يعني او ما بيكونش في نفس السطر اللي احنا شغالين فيه زي ما احنا شايفين. وبنختم، لما بنختم بيكون طبعا شكل الشغل من فوق او من تحت جميل جدا ومتساوي ومفيش اي حاجة. الخيوط دي طبعا احنا في البداية المفروض بنسيب 10 سنتي، بعد كده بجيب ابرة التنظيف بلضم الخيوط دي وبدخلها ايه من تحت إيه في الحروف كده على الجنب، بدخلها من تحت الشغل بخيطها بخفيها خالص. في النهاية خالص ممكن طبعا الحرف الاخير دوت نشغل عليه بغرز الحشو بردك. بعد ما بخلص الشغل كله بشغل الحرف كله بغرز الحشو، بتختفي كل الخيوط اللي احنا بنكون سحبينها. حشو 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 على ال3 اعمدة اللي هما بيكونوا عاليين، وارجع على الاعمدة المنخفضة تحت السلاسل بشتغل عليها اعمدة زيها بالظبط بالشكل ده. فوق الأعمدة حشو، وفوق السلاسل 3 عمود بيكون شغلهم في ال3 عمود اللي عندي موجودين من تحت، لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر اللي معايا بنفس الطريقة. إذا هنشتغل بلونين أوكي مفيش مشكلة، بس أفضل ال3 ألوان علشان يبقى معاكي النتيجة أفضل. كل ما زادت
زودت نسبة الالوان كل ما كانت النتيجة افضل. لو هتشتغلي بلونين هتكون في معاكي عقبة او مشكلة انك هتفضلي طول ما انت شغالة تسحبي الخيط اللي انت ما بتشتغليش بيه. يعني مثلا انا هنا في تحت اشتغلت بلبني، رجعت اشتغلت بالابيض، لو انا هرجع هاخد اللبن من هنا يبقى لازم اسحب اللبني معايا طول الشغل لغاية ما اجيبه في المكان ده تاني. ومش هيبان كمان شكل كراهات قوي لان هيكون عندي اللبني فوق اللبني والابيض فوق الابيض، فمش هيكون واضح جدا. لكن لما بيكون معاكي 3 لون او اكثر فبيكون احسن. 1 2 حشو كده، واخر سلسلة ارتفاع 3 حشو، وفي النهاية بسيب 10 سنتي من الخيط وببتدي بإبرة التنظيف انضف الخيوط اللي معايا. زي ما احنا شايفين دي كانت غرزتنا النهاردة او فكرة غرزتنا النهاردة. غرزة تصلح لعمل بطانية بيبي، مفرش سرير، كوفية، طاقية، بلوزة، بلوفر، رجالي، حريمي، اطفالي. تصلح لعمل حاجات كتير جدا، كل حاجة، شنطة، اي حاجة ممكن تتخيليها ممكن نعملها من غرزتنا النهاردة. الوشين زي ما احنا شايفين، واحد من هنا ومن هنا بنفس النظافة وبنفس الشكل. اتمنى ان غرزة النهاردة او فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ونوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.